السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بألف خير إن شاء الله. أهلا بكم مع أحمد صالح وبإضافة متميزة وحديثة وجميلة للغاية. طبعا مجمل هذه الإضافات اللي عم بقدمها هي إضافات بمواقع مدفوعة، عم بسعى بكل جهدي إني أقدم لكم إياها بالمجان، فلطفا وتكرما وحبا من حضراتكم ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات ونعمل مشاركة لهذا الفيديو. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناة حكاية شغف بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح ومن حكاية شغف كل جديد. ويلا مباشرة لحتى نبدأ بلقائنا الجميل والممتع والمتميز لهذا اليوم. أهلا ومرحبا بكم يا أصدقائي مرة تانية بلقائنا الجميل لهذا اليوم. مثل ما شايفين الآن بين عدة ملفات، حضراتكم رح تقوم بتحميل ملف المضغوط، هذا هو المحدد يلي رح يكون رابطه موجود بوصف هذا الفيديو، ورح يكون مباشرة بنقل مباشر إلى قناة التليجرام وتحميله بشكل بسيط وسهل. بعد ما تحملوه بنقر من المفتاح الماوس الأيمن عليه وبنتوجه إلى اكستراكت أي فك الضغط، فبينشأ عنا هذا المجلد. منكم بتشغيل المجلد أو فتح المجلد بشوف في عندي مجلد الفونتس هي الخطوط. قبل ما تشغل البروجكت اللي أنت رح تقوم بإضافة هذه الأدوات عليه أو اللور ثيرد عليه، منقوم أول شيء بإضافة الخطوط. طبعا لينك تحميل الخطوط بشكل مجاني هو متاح بهذا المكان، وأيضا رح تلاقي الخطوط مضمنة بملف مضغوط نفس المبدأ ضمن الملف المذكور أو المجلد المقدم لحضراتكم لسهولة التعامل مباشرة. فأنا رح أضمن لك الخطوط، لكن إذا حبيت أنت توصل إلى الموقع اللي حملت من الخطوط فاللينك رح تلاقيه موجود بمساند النص المذكور. رح نشغل المجلد وبقوم بتحديد كل ملفات الخطوط، أنقر بمفتاح الماوس الأيمن عليها وبتوجه إلى انستول لحتى نقوم بتثبيت كل هذه الخطوط إلى نظام التشغيل وجهاز الكمبيوتر. بعد ما ثبتنا الخطوط بنقوم بتشغيل مشروعنا في أدوبي بريمير. يعني أنت بتشغل أدوبي بريمير وبتجهزهم علشان تبدأ بإضافة اللور ثيرد عليه. خلني أستخدم فيديو كنت محضره لهذا اليوم، بسحبه إلى المكان الخاص بإمبورت الإتم أو العناصر، بسحبه إلى التايم لاين تمام حتى يتم إنشاء سيكونس جديد. وهذا الفيديو رح نطبق اللور ثيرد عليه. بنرجع إلى مجلدنا وبنشوف مرة تانية إنه أنا في عندي بروجكت، هذا هو البروجكت يلي بيتضمن اللور ثيرد الخاصة بالسوشيال ميديا على هيئة الانيون، وهذه أعتقد من التأثيرات الجميلة واللي درجت حديثا ب 2022 ولحد الآن ما في إمكانية إنك تحصل عليها بشكل مجاني إلا من خلال قناة حكاية شغف. رح ننقر مرتين ونشغل إضافة، بعطي أوكي لحتى نشوف البروجكت شو اللي موجود بداخله. طبعا هو راح يضمن لي سيكونس لكافة الإضافات الموجودة، يعني لكل الأشكال، يعني سواء عندك هون الانستغرام، عندي الفيسبوك، عندي اليوتيوب، وكل المنصات راح أشوف لي كل واحدة منهم لها سيكونس أو عفوا لها خاص. أفترض على سبيل المثال راح نشتغل بإيش؟ بالانستغرام.
او رح نشتغل باليوتيوب. خلينا ناخذ اليوتيوب. تمام، هذا هو اليوتيوب. باجي بختار كنترول زائد سي وباخذ النست كامل الى مشروع اللي انا شغال عليه. باجي الى المشروع. تمام، شوف اذا انا قلت له كنترول زائد في رح يتم اللصق بنفس الترك اللي انا واقف عليه. بعطي كنترول زد لحتى نلصقه بنفس المكان لكن بترك اعلى، لذلك انا اقوم بعمليه قفل لهذا الترك. بختار كنترول زائد في ومن ثم برجع القفل مثل ما كان تماما. انا الان هذه العناصر كلها ماني محتاجها. خلي اسكر ونسكر، نعيد فقط الفاينل كامب هو المفتوح فقط لا غير. يعني اذا حبينا نستخدم شيء اخر اتركه هذا المفتوح. تمام، بنرجع للبروجكت اللي انا شغال عليه. بعمل عمليه نقر مزدوج على النست الموجود. تمام، نقر مزدوج لحتى يمكنني من موضوع التعديل عليه. موضوع ايش؟ التعديل عليه. اول شيء انا لما اتفحصه بنلاحظ ان الدائره الخاصه بعرض الصوره مش عم تكبر. لاحظوا الان، يعني هي مش عم تكبر، لذلك انا بدي اجي اقل شوي لحتى نوصل الى الدائره اللي هي هذه صوره السيركل. تمام، صوره البي ان جي، وبجي الى السكيل وبعملها عمليه تكبير بس فقط لا غير تعالج انت هذا الموضوع. تمام، طيب، وبرجع بنقر على كلمة الموشن مرة واحدة وبجي بنقر وبسحب حتى أضبط المسافات والمساحات. أركب العناصر مثل ما هي. خليني أصغرها فقط حتى وليكن بهذا الشكل. تمام، وبرجع بضبطها يكون عندي بهذا المكان. خلاص الموضوع جميل لحد الآن. طيب، كل شيء لونه أخضر، يعني عندك الترك هذا لونه أخضر بتحط عليه العنوان، هو العنوان العلوي المكتوب عليه مثلا اسم القناة واسم حضرتك. تاني شيء الاشتراك، وعندك هون الايميج. إذا كل ترك لونه أخضر هو المتاح للتعديل. خلينا نفوت أول شيء ونركب الصورة. هذه مكان الصورة. خلينا نضيف، أنا كنت مجهز يعني صورة أو صورتين وليكن عندي هذه الصورة. بسحبها إلى بريمير إلى مكان إضافة العناصر وبنقر عليها وبسحبها إلى التايم لاين، المكان الخاص بإضافة الصوريات. بنقر على الصورة وبتوجه إلى الإفكت كنترولز وبقوم بالتكبير والتصغير وباخذ لمكان معين وليكن عندي على سبيل المثال ونزل الأسفل شوي. تمام، خلني أرجع وأشوف الاستعراض كيف صارت معنا عرض الصورة. أول شيء مثل ما أنا شايفين يا أحباب إنه الموضوع أصبح جميل للغاية، يعني تم عرض الصورة بشكل جدا جميل. صف عندي موضوع تعديل النصوص، فلهيك أنا برجع مرة ثانية بسكر طبعا النست أو السيكونس الخاص بالايميج، هذا بنسكره وبجي بنقر نقر مزدوج لحتى اعدل على النص الاول هو اسم القناه. بامكانك تكتب حتى باللغه العربيه ما عندك اي مشكله. خليني اكتب على سبيل المثال عالمكم. تمام، وبجي بنقر يعني بختار سهم التحديد مره ثانيه وبرجع الى قائمه الافكت كنترول عشان انا اختار نوع خط من هذا المكان. خليني اختار نوع الخط المعتاد لأن بستخدمه بشكل دائم. تمام، يعني بالأخص بالأمثلة بنكبر شوي طالما في عندي مساحة فبنكبر شوي وبرجع إلى المشروع كامل. فبجي بحدد على ترك يلي بيخص موضوع الاسم. تمام، بحدد عليه وبتوجه كمان الى الموشن وبضبط المسافات والمساحات وبعمل سكيل وبكبر وبصغر يلي انا محتاجه. ممكن انا ضمن المعاينه تمام اشوفه مثلا بهذا الشكل مناسب. بجي الى الترك الثاني. الترك الاخر هو المكان اللي انا بحط فيه يعني الوصف او اي كلمه بتحب انت تطلب فيها من الناس، وليكن مثلا على سبيل المثال اشترك. خليني اغير اللغه العربيه، اشترك معنا. تمام، وليكن على سبيل المثال كمان برجع بحدد وبرجع مرة تانية بختار نوع الخط وليكن عندي الجي اي. بختار نوع الخط، خليني انا اوسع من هون شوي وبالمعاينة ممكن اشوفها بشكل كامل. تمام، هذه من المعاينة ممكن احدد عليها وبكبر وبصغر. نفس المبدأ بشتغل شغل كامل. بتحب انك تضيف باللغة الانجليزية اللغة العربية كله رح يشتغل معك بشكل جميل. ولو رجعنا الى المشروع الاصلي تمام نفس المبدأ، المشروع كامل كونه بنست واحدة ممكن نتكبر وتصغر. تمام، نتكبر وتصغر اللور ثيرد كاملة بهذا الشكل. خلنا نشغل على عجل ونشوف شو اللي حصلنا عليه بلقائنا الجميل لهذا اليوم يا أحباب. طبعا أنا كوني شغال على تسجيل وتصوير ومونتاج فكان في شوي فقط لا غير، لكن راح يكون معنا ضمن المونتاج لما راح أقدمه لحضراتكم معروض بطريقة جدا جميلة ورائعة. أتمنى إن شاء الله أكون قد قدرت أوصل لحضراتكم شيء جميل ونافع ولائق فيكم كالمعتاد يا رواد قناة حكاية شغف الكرام. فلطفا وحبا وكرما من حضراتكم إيصال هذا الفيديو إلى أكبر قدر ممكن من اللايكات وإضافة التعليقات عشان يصل إلى ناس محتاجة منا هذه الخدمات وهذه الأدوات. أترككم برعاية الله ودمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.